وقال ربكم ادعوني استجب لكم. ادعوا الله بما عندكم فاسألوه بالسر والافتقار. ادعوه بعيدين عن العز والاستكبار انه يتقبل من عباده. وادعوه قلوبكم كل حاجه تعلمها، كل حاجه. ربكم اللهم اغفر لنا يا رسول، اللهم ارحمنا يا رحيم، اللهم سامحنا بفضلك يا كريم، اللهم سامحنا بفضلك يا كريم، اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم عاملنا بما انت اهله، اللهم لا تعاملنا بما نحن اهله، اللهم انا نعوذ بك من الذل الا ونعوذ بك من الخوف الا منك، ونعوذ بك من الفقر الا اليك، ونعوذ بك ان نقول زورا او نخشى فجورا او نكون بك مغرورين. اللهم انا نسالك الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسالك مما سالك منه عبدك ونبيك محمد، ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد. اللهم انا نسالك رضاك والجنه، اللهم انا نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم كما سترت ما مضى فاستر ما بقي، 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 اللهم كما اكرمتنا فيما مضى اكرمنا فيما بقي، اللهم كما اكرمتنا فيما مضى اكرمنا فيما بقي. اللهم تقبل منا يا رب العالمين، اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم انا نعوذ بك من المفاجآت، اللهم انا نعوذ بك من المفاجآت، اللهم انا نعوذ بك من الفواجع، اللهم انا نعوذ بك من المواجع، اللهم انا نعوذ بك من السلب بعد العطاء، اللهم انا نعوذ بك من السلب بعد العطاء، اللهم انا نعوذ بك من سلطان الوهدان، اللهم انا نعوذ بك من فيض البلاء، اللهم انا نعوذ بك مما يضر يا رب العالمين. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك بأسمائك كلها وما أنزلته منها على عبادك وما استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك اللهم أن تقضي حاجاتنا وأنت بها أعلم، تقضي حاجاتنا وأنت بها أعلم، تقضي حاجاتنا وأنت بها أعلم. أكرم شبابنا يا رب العالمين، وأكرم بناتنا يا رب العالمين. اللهم اكرم بناتنا يا رب العالمين، اللهم اكرم بناتنا يا رب العالمين، اللهم احفظهم بحفظك يا اكرم الاكرمين، اللهم اجعلهم حيث تحب ونحب يا اكرم الاكرمين. اللهم انا نتوسل اليك بجاهك، ونتوسل اليك بذاتك، ونتوسل اليك بصفاتك، ونتوسل اليك بكلماتك، ونتوسل اليك بسرك الاعظم، ونتوسل اليك بتجليك في هذه الليله. اقضي حاجاتنا وانت بها اعلم. اجعلنا من اهل الطاعه، اجعلنا من اهل النور، اجعلنا من اهل القرب، اجعلنا من اهل القدس الاعلى. اجعلنا الفواجع، اجعلنا المواجع، اجعلنا المفاجآت يا رب، اجعلنا المفاجآت يا رب، ابعد عنا المفاجآت يا رب. اكرمنا بفضلك انك على كل شيء قدير.
العالمين. عبيدك المساكين الفقراء إلى رحمتك ليس من أحد يجالسك أن تتوب فليس قبلك شيء وأنت تائب فليس بعدك وأنت ظالم فليس فوقك شيء وأنت باطل فليس دونك لا تحرمنا من خير ولا تبعدنا عن جلالك يا رب العالمين ولا عن جلالك يا اكرم الاكرمين. انظر الينا في طاعاتك التي اذا نظرت بها الى عبادك تقربوا اليه وياتوا من اوليائك. من كان يا رب العالمين صاحب حاجه في هذه اليه ونحن عبيدك وعلى ابوابك نفسها بفضلك وبكرمك. لا تعلمنا بما نؤمن بل تعلمنا بما نؤمن انك اهل الاكبر واهل النصر. اللهم عجبنا نفوسنا اللهم عجبنا نفوسنا من الذي يستغني عنك يا رب العالمين من الذي يستغني عنك يا اكرم الاكرمين من الذي يستغني عنك يا من لا اله الا هو لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب